السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نشوفو واحد الموقع اللي هو جد مهم بالناس اللي خدامين والناس اللي باقا تقرا في الجامعة ومن بعد الجامعة، كيفاش نقراو في الجامعات الفرنسية وفي المعاهد والمدارس الفرنسية بالمجان. غادي نمشيو لجوجل وغادي نطابيو www.fun formation universitaire numérique. فورماسيون يعني التكوين يونيفرسيتير الجامعي، نوميريك يعني الرقمي، .mook.fr. نزيدو هنا fr وغادي تعطيكو كيما شفنا. غادي نجيو لهنايا، هنا بالنسبة اللي بغا يتسجل أول مرة يتسجل هنا سانسكريغ. فاش تسجل حاجة كملاحظة في المود باس ديالكم ديرو حرف وديروه ماجيسكول، فاهمين؟ حيت انا هاد القضيه هادي مكانتش في راسي، وهادشي راه تقريبا شي 4 سنين هادي ولا هي 3 سنين باش تسجلت معاهم، 4 سنين تقريبا، وما كنتش عارفها. بقيت فيها 3 ايام وانا واحد كل مره تنسول شي حد ما تيعرفش، حتى واحد الصديق ديالي جربنا جميع الحلول. اذا كنصيحه المود باس يكون حرف في الاول ويكون ماجيسكول مزيانا، باش حتى الا ما عرفتوش كيفاش تسجلو ممكن نديرو فيديو اخر ونسجلو فيه. غندخلو للموقع مزيان. فاش غادي ندخل للموقع تعطيك هنايا فاش غادي تسجل، الا بغيتي تسجل غادي تسجل من هنا. هنا تندير كونيكسيون ولا تجي من هنا، راه بحال من هنا حتى هنا تنديرو سانسكريغ، ها هي ولا كونيكسيون، اما كونيكسيون من هنا ولا من هنا ولا سانسكريغ باش تسجل. وهنا تو لي كور. المهم حنا غادي ندخلو نديرو بعدا كونيكسيون، غنعطيو المود باس والجيميل ليميل ديالك، ودخل الاسم الحقيقي ديالك، حيت فاش تيخرجو مثلا دوك الشواهد اللي تعطوك سميتو تيكون بسميتك وكنيتك صحاح الا بغيتي تحتاجهم. هو مزيان. المهم اهم حاجه هو انك غادي تقرا، تعرف الناس فين مواكبين. دونك هادو الدروس اللي انا مسجل فيهم ما بقيتش مؤخرا تنقرا، فاش تسمح الوقت تراني تنقرا. رفيت مثلا شي وحده ما كملتوش حيت ما كفانيش الوقت العام بحكم شي ظروف، هذا ما نجحتش فيه. لورطوغراف عندنا جبت فيه 64 على في المية، وهو كان مطلوب 70%، بارفوا تيعطيو 50%، ولكن راه كان جد مهم بزاف بزاف بزاف. الا صبتو تدخلوا ليه راه زعما اش نقول لك تبارك الله داكشي مجهد بزاف. من بعد هنايا هذا 67% دا خديتو، اوبجيكتيف دو ديفلوبمون ديورابل. هنا لي مو دو لا جيراج فوندامونتو، هذا جبت فيه 74. المهم راه كاين شحال من واحد دوزت معاهم. هذا كونطابيليتي دو جيستيون كان على 50، وواحد اخر تقريبا لو كونطا بور توس هذا تا هو 74. دونك هادو اللي كنت درت معاهم. المهم علينا وقت ما تيسمح لك الوقت تدخل. اهم كنصيحه فاش تسجلوا غادي تجي لهنا دير تو لي كور مزيان. هنا فاش يعطيك تو لي كور انت غادي تختار، ولكن غتجي لهنا من الافضل هما بروميي سيسيون يعني اول مره غادي يداروا كاينين 51، ديماغ بيانتو يعني قرابين يبداو فيهم 52، فان ديسكريبسيون ايمينونت يعني قريبه تسالى فيهم، الانسكريبسيون سالات فيهم 35. هنا اوفير اوز انسكريبسيون كاينين 51 ديجا كومونسي. هادو اللي هنايا راه قريبين الانسكريبسيون سالي، ولكن من الاحسن ما ننصحكمش تبداو بهم. بداو بهاد ديماغ بيانتو ولا اللي باقي اوفير اوز انسكريبسيون. ومع هاد ديجا كومونسي يطلب منك الا عندك الوقت مزيان ممكن تبدا فيه. ديجا كومونسي تيكون فيتينغ بجوج الاسابيع 3. المهم غادي نوريكم كيفاش غادي ندير. المهم من هنا بغيتي تدخل مثلا هنا ديماغ بيانتو، نبركو على ديماغ بيانتو. هادو راه كاع كاملين كاع لي كور. دونك ديماغ بيانتو نشوفو. المشكل ديال الكونيكسيون هنا حيت خدام بها بزاف. دونك ولتحت هنايا راه كاينين على حساب لي تيم اللي بغيتي. مثلا الا بغا شي تيم يدخل من خلال لو تيم
هنا لي تام، هنا لي زيتابليسمون لي كاينين: يونيفرسيتي ديال إيزام، يونيفرسيتي دو باري، هنا سونتر ناسيونال دو لا فونكسيون بوبليك تيريتوريال، هنا كونسيرفاتوار ناسيونال دي زار دي ميتيي، هنا باري سيونس لتر، هادي معرفتهاش، يونيفرسيتي سوربون باري. إذا راه كاين بزاف ديال الجامعات اللي تدعم هاد سميتو. هنا على حساب لي تام، لي تام مثلا اللي ها هما كاملين كلش من دومين باغي يقرا فيه: بروغراماسيون، لونفيرونمون، لا جيوغرافي، سبور، لي زونتربريز، لا لونغ، لي كومونيكاسيون، شيمي، المات، ليستواغ، اللي بغيتي كلشي موجود هنا. نمشيو نرجعو لهادي نشوفو اللي ما باش تعطينا هنا، هما عطانا هادو راه ديماغ بيانطو هما هادو، داكشي علاش ماشي مشكل ديال الكونيكسيون. هنا اوفير اوز انسكريبسيون، ها هما دابا داكشي علاش، حيت شحال هادي ما دخلت النيت، فراه هادو اوفير اوز انسكريبسيون. تصيب مثلا اوفير، مثلا عجبني نتا نختار، تقرا لو تيم اللي بغيت، اغيتي كوم فو فولي، لو تابا يعني الناس اللي بغات تقطع الكارو والتدخين كيفاش. هنا يعني بحال تتكون باش تضبط راسك ولا كيفاش تقطع. المهم عطا الله لي زيتابليسمون recevant du public en jeu responsabilité. هنا هادشي ديال الفنون، كومونيكاسيون بارول، عطا الله ما تقرا، اللي بغا يقرا موجود الخير، كلشي هنايا تقرا مع راسك تتقنع. غير اللي هنا مثلا نشوفو شي واحد هنا ديجا كومونسي، نشوفو هادو اللي ديجا كومونسي. مثلا بغيت ندخل مثلا هادي اوفر، راه باقي اوفر يعني باقي مفتوح، هادي اوفر جوسكا لو 13 مارس 2019، هذا يعني مسألة يعني راه 13 مارس. شوفوا مثلا هذا recherche intégrité en scientifique profession، هذا بالانجلي. شوفوا هذا ديال لو طابا اون سافوار بلوس، هذا حتى لو 14. عفوا هادوك قبيله التسميح راه باقي فيه، باقي مفتوح. تتصيب هنا سانسكريغ، انا نصايب اللغة يعني راه باقي مفتوح. تيعطيوك لا فان ديال لانسكريبسيون لو 14، ديبي دي كور غادو يبداو في لو 4 فيفريي، يعني راه لا بديتي راه غادي توحل، حيت راه فايتينك راه تقريبا شهر والصرف يعني صعيب. المهم فاش تبغي تسجل تدير سانسكريغ وتدخل من هنا. نرجعو شوف هذا سون كومونيكاسيون بارول savoir plus fin d'inscription le 22 مارس غادي يتسجل، ولكن ديبي دو كور لو 4 فيفريي. تا هو اللي تصيبو بادي بكري بلا ما تدخل سميتو، حيت غادي تعطل. غادي نرجع بكم لهنا، غنمشي نشوف مي كور، تو لي كور مي كور ها هي. غير باش نفهمو هنايا لو 4 فيفريي كومونسي لو هذا، راه ديجا انا كنت مسجل فيه ولكن ما كفانيش الوقت بحكم القناة والبزاف ديال الحوايج. هنايا باش تفهمو فاش تدخل للكور، هنا لو كور، هنا انفورماسيون دو كور ديما قراها باش تعرف شنو المطلوب نتا الامتحان، دوك لي كونطرول اللي غادي يدوز. هنا بروغريسيون فاش غادي دوز كل سيمانه. هنا نشوفو الكور مثلا، غنشرح لكم هادشي باش تفهمو باش متبقاوش تالفين. هذا الموديول 1، موديول 2، موديول 3، كل موديول تيكون عندك في اون سومان. مثلا تدخل هذا، ها هما تدخل هادو تتقرا، وكل سيمانه تيكون عندك هذه هنا سانتيز، تيكون عندك واحد بحال امتحان ولا تيكونوا بدي فيديو، تيكون تا انسكري مكتوب هنايا تيليجا الترانسكريبسيون، يعني داكشي اللي يتقال كامل. تطلق الفيديو تصنت وقيد مع راسك، دير شي اجندا ولا دفتر وقيد فيه. بغيتي تشوفو راه تتبرك على انه تيليشارجا بي دي اف وتتقرا على خاطرك وتصنت. هنا كيسكو ان صون، وماشي بالضروره تيكون فيديو، بعض المرات راه تيكونوا بزاف ديال لي فيديو.
وردوا البال حتى هنا الفوق. هادي كاين الفيديو، بارفوا تيكون فيديو اخر وشحال من حاجه. حنا تندوزو هادي راه هادشي كامل في اون سومين. بحال هنايا شوفوا الفوق، شتو فاش تصيب بحال هادو راه كيستيون، سو سون دي كيستيون على هاديك لا فيديو. هنايا دو فيديو وهنا كيستيون هما تيبانو. هنا دو فيديو دي كيستيون على هادوك لي فيديو، هنا اون فيديو بعد لنا كيستيون، وهنا تاني فيديو كيستيون، هنا فيديو، وتتبقى غادي. وفي الاخر فاش تقرا خاص داكشي ما يتراكمش عليك، من الاحسن تكملو في كل سيمانه. هنا نشوفو سانتيز فاش غدوز هاد لي فيديو. هادو راه متيكونوش محسوبين هاد لي كيستيون، بحال دي تيست. هادي تا هي سانتيز، يعني الخلاصه دايرين هادو. هنا نجيو نشوفو البروغريسيون. البروغريسيون تيعطوك بلي سومان. هنا حيت باقي ما دوز معاهم حتى شي حاجه، يعني راه داكشي علاش معطاوش، تيعطوك بلي سومان هما كل حاجه. باش نفهمو اكثر غادي نمشيو لشي واحد ديجا خدمت فيه باش تفهمو يبان لكم. نمشيو للميكور. شوفوا هذا voir les cours archivés اللي كنا سالينا. ها لي كور تقريبا تيكون فيه تقريبا 6 الاسابيع، الاغلبيه تيكونوا شهر ونص، ديما شهر ونص. بروميير سومين، دوزيام سومين، هادي سومين، سومين 3، سومين 4. هنا كان فيه هدايا 4 ديال الاسابيع. كونكلوزيون بعد ايفاليي باغ لي بير، هذا لي بير يعني الاصدقاء ديالك اللي تيكملوا. هنا نشوفوا البروغريسيون فاش تدير في الاخر، تدير بعض المرات بحث. وهنا شوف في الاول ما كنتش عارف كيفاش يعني كيفاش بارفوا كل مره وكيفاش يكون الهدف. وهنا دو لي كويز تدوز الامتحانات ديالك وتعطوك المعدل. ومن بعد هنا راه في الاخر هذا الاخراني هو اللي تيكون عليه نسبه كبيره. وهنا لو توتال ديال هاد المجموعه هادشي. هنا لانفو دو كور، هنا لي كور. اذا هادشي اللي كاين تقريبا غادي تحتاجو غير هو هذاك الشيء. غادي تخدم مثلا نمشيو مثلا للسيمين 1. هي تيستي لي فو كونيسونس، هذا كويز فاش تقرا هادشي تدوز تيست. هما تيعطوك اسئله، بعض الاغلبيه تيكونوا اختيارات، بعض المرات تتكتب على حسب كلها وتتبرك تعطيك واش صحيح خطا ولا خطا صحيح. وتقرا هنا ارشيفي افيشي لي ريبونس باش تستافد. وهادشي اللي عطا الله موجود الخير بالنسبه اللي بغا يقرا، راه موجود الخير تو لي كور هنا يعني باش. ونتمناو الخير للجميع باش يستافد. راه كيما شفتوا راه موجود لجميع المجالات هنايا. سير بغيتي مثلا تمشي على حسب لو تيم اللي بغيتي نتا، سير لو تيم. مثلا بغيت انا السبور، يعطوني اي حاجه متعلقه بالسبور. انا كنت ندخل الاغلبيه ديال ليكونومي ولا ليدوكاسيون فورماسيون، شيمي، لي زار، انوفاسيون، ماناجمنت، ميديا. اذا نتمنى يكون عجبكم الفيديو، وما تبخلوش علينا بالبارطاج ونخرطوا في القناه وباش يستافد الجميع، باش كلشي يستافد معنا ويقرا بالمجان. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.